أما عملية التحويل من spherical للكارتيزيان، إذا بعمل هذا الفيجر راح نشوف هذا ال R، وهذا يمثل لي ال Z، وهذا يمثل لي الرو. طبعا هو الرو تعرفونه هو X تربيع بلس Y تربيع، فإذا ضفنا وياه Z فراح يصير سكوير X سكوير روت للسكوير X بلس سكوير Y بلس سكوير Z. أوكي، هذا الآر. أما الثيتا فهو راح يصير أما الثيتا فراح تساوي لي هو الرو، هذا الرو هو هذا اللي هو يساوي سكوير روت للسكوير X بلس سكوير Y، أوكي، على الزت اللي هو هذا الزت أو هذا الزت. فهاي الدوال المثلثية نستخدم حتى نحسب قيمة الثيتا. أما الفاي نعرفه من السلندر كوردينيت، والتان انفيرس للواي على الإكس. أما الدوت برودكت بين ال A-X لل A-R دوت A-R هو عبارة عن ال A-X دوت كوساين ثيتا زاوية 90 ماينس ثيتا A- رو بلس كوساين ثيتا A- Z. طبعا هذا نقدر نعرفها من الرسم أو نستخدم الدوال المثلثية من هذا الرسم. نقدر نحسب نقدر نعرف شنو معنى كوساين ثيتا كوساين 90 ماينس ثيتا A- رو بلس كوساين ثيتا A- Z. أوكي، وبالنتيجة راح تصير ساين ثيتا كوساين فاي، يعني A-X دوت A- رو راح تساوي لنا ساين ثيتا كوساين فاي. نفس العملية A-X دوت A- ثيتا باستخدام الدول المثلثية راح نقدر نبسطها، والنتيجة راح تكون يساوي كوساين ثيتا كوساين فاي، وال A-X دوت A- فاي راح تساوي لنا ماينس ساين فاي. أما إذا ضربنا أو سوينا دوت برودكت بين ال A-Y دوت A-R، ونفس العملية تسوي دوت برودكت لل A-Y وال A- ثيتا، والدوت برودكت لل A-Y ويا ال A- فاي، وراح نرجع نكررها ال A- Z ويا ال A- R وال A- Z ويا ال A- ثيتا وال A- Z ويا ال A- R، حتى لأن مثل ما قلنا لكم احنا بالتحويل من السلندريكال إلى كارتيزيان أو من سفيريكال إلى كارتيزيان نحتاج نحول الكومبوننت يعني الإكس والواي والزد، ونحتاج نحول الفيكتورز أو اليونت فيكتورز. فهنا شوفنا بالمقدمة هي عملية تحويل للإكس والواي والزد إلى R ثيتا فاي. فعشان نحتاج نحول الفيكتورز اليونت فيكتورز ل A-X و A-Y و A-Z إلى A-R و A-فاي و A-ثيتا. هذا المقصود به. هذا هم يعني يعطي إيضاح، هذا يعني حكينا عليه في المحاضرة السابقة. أما هذا بين طبعا الكارتيزيان والسلندريكال، أما هذا هو بين السفيريكال والكارتيزيان، وهاي البيتا لأنه تعرفون البيتا يساوي لنا 90 ماينس ثيتا، حتى تعرفون اللي استخدمناها بالتحويل. يعني بالتحويل من اجت هي اجت منها بسبب يعني الإفكت الأنجلز بين ال A- ثيتا وال A- Z، بعدين A- R. واضح؟ طبعا الزاوية بين ال A- R وال A- ثيتا هي 90. هسه إذا عندنا فيكتور، هذا فيكتور
أي إكس أي داش إكس والأي واي أي داش واي والأي داش بلس أي داش زد أي داش زد أي زد أي داش زد، لذلك نحولهم لل spherical. فنحتاج نضرب هذا الفكتور كله بالأي داش R، بعدين نضرب بالأي داش ثيتا، وبعدين نضرب بالأي داش فاي حتى نحوله بالspherical coordinate. وعملية الضرب هاي واضحة، النتيجة مالتها. أما إذا عندي فكتور بالspherical coordinate وأريد أحوله للكارتيزيان، فبنفس العامل اللي راح أضرب هذا الفكتور بالأي داش إكس وأضرب بالأي داش واي وأضرب بالأي داش زد، وراح أطلع راح أحوله للكارتيزيان coordinate. هناخذ example. هذا example يعطيني فيكتور هو D، وهذا الكومبوننت مالته، وبي أي داش إكس وأي داش واي. فريد المطلوب ما عنده express field in spherical coordinates. طبعا هذا يمثل لي field electric field أو magnetic field، ونريد نحوله بالspherical coordinates. مثل ما قلنا لكم نحتاج عمليتين تحويل. أولا نحول ال X وال Y وال Z إلى R وفاي وثيتا، وبعدين نحول يعني component. والتحويل الثاني نحول unit vector إلى بالspherical coordinate، وهاي تحويل unit vector باستخدام الدوت برودكت. فبما أنه عندي هذا square root للسكوير x plus square y plus square z، هذا يمثل لي هو r جاهز، بس أنا أشيله في المكان، وهذا يمثل لي الرو. أوكي، أو أقدر أعوض عنه أقول كل x يساوي لي r sin ثيتا cosine phi. phi يعني شرحناها في المحاضرة اللي فاتت. والواي يساوي r sin r، والواي يساوي r sin ثيتا sin phi. فراح أعوض بهذا المقدار، فراح أعوض هنا راح يطلع لي r على r sin ثيتا. وراح أسوي طبعا نفس العملية، راح هنا أشيل x أخلي بمكانه r sin ثيتا cosine phi، أشيل y أخلي بمكانه r sin ثيتا sin phi. يبقى عندي شنو؟ أي x وأي y. أنا لازم يعني إذا نبي كارتيزيان فلازم أحولهم بالسفيريكال، فأحتاج أسوي عملية دوت برودكت. فراح أسوي دوت برودكت، أضرب هذا الدي فيكتور دي بالدوت أي داش R، وأضربه بالأي داش ثيتا، وأضربه بالأي داش فاي. فمن أضربه بالأي داش R معروف شنو الأي داش إكس دوت أي داش R شنو النتيجة مالتها، وضحتها فوق. فراح يكون عملية التحويل كما يعني بالكارت، هذا الفيكتور اللي هو كان بالكارتيزيان كوردينيت حولناه لسفيريكال كوردينيت، وهذا كانت النتيجة r sin ثيتا اي داش r plus r cosine ثيتا اي داش ثيتا plus r اي داش فاي. طبعا انتم example number 10 هو يقول given vectors two vectors يعني a وال b وال a هذا القيمة مالته اوكي بالكارتيزيان كوردينيت، وال b مطيني بالسفيريكال coordinate. Find the angle between A and B at مطيني point اللي هي 1. طبعا البوينت بالسفيريكال ليش؟ لأن مطيني هنا زاوية وهنا زاوية، فمعناته هذا سفيريكال. لو مطيني مثلا زاوية واحدة ممكن أقول هذا سلندريكال، اسمها أنه زاويتين وهاي degree، معناته هذا بالسفيريكال coordinate. أوكي، فهنا حتى أطلع الزاوية بين هاي التو فيكتورز لازم هاي التو فيكتورز يكونن بنفس الكوردينيت، يا مثلا سنتريكال يا مثلا سفيريكال يا مثلا كارتيزيان. فهنا راح أحول ال B للكارتيزيان كوردينيت،
أو تقدر تحول ال A للسفيريكال. أوكي، فهاي up to you. بس بالمثال محولين ال B للكارتيزيان كوردينيت، فراح نحول الكارتيزيان كوردينيت فأحتاج لأنه الفكتور هنا يعني بس 1 unit فيكتور اتجاه واحد، فيكون أسهل أحول الكارتيزيان وأضربه وأطلع الزاوية والفكتور A. في البداية راح أضربه بالدوت A داش X، بعدين أضرب ال A داش Y، بعدين أضرب ال A داش Z مثل ما واضح هنا عملية التحويل. فأحتاج الزاوية هي موجودة عندي، زاوية ثيتا والفاي، إن أخذها من نقطة إنه قايل لي at point أو P، هاي الزاوية هاي البوينت، وراح مجرد أعوض راح تطلع قيمة الفيكتور اللي هو صار في الكارتيزيان كوردينيت. فحتى أعرف الزاوية بينه وبين الفيكتور A أسوي دوت برودكت للفيكتور A ويا الفيكتور B، وراح تطلع ماجنتيود، لأن قلنا الدوت برودكت هو راح يكون ماجنتيود. فالماجنتيود للفيكتور A، وعندي الماجنتيود للفيكتور B. أوكي، وعندي الماجنتيود يعني vectors together dot product، وراح استخدم قانون مال dot product، راح أقدر أحسب الزاوية بين ال A وال B كما واضحة.